هو انت شفت قبل كده الاوتار اللي عند رقبتك بيحصل لها ايه لما بتطقطق رقبتك؟ اكيد ما شفتش. ده اللي بيحصل بالظبط، بتبدأ اجزاء منها، اجزاء رقيقة جدا داخلية بتتقطع واحدة واحدة من كتر الطقطقة اللي انت بتعملها. والجزء الاحمر اللي انت هتشوفه ده بسبب الوجع اللي انت بتحس بيه بعد عملية الطقطقة. يا ريت ناخد بالنا. اما الصوت بقى ده فده بيبقى صوت فقاعات ثاني اكسيد الكربون اللي بتنتج من الطقطقة. وما تنساش قبل ما تخرج لايك على الفيديو.